لكن مع الأسف الشديد هذه الأمة التي ضحى لأجلها الرسول الأعظم وتحمل ما تحمل هو وأهل بيته، ما احترموا هذا الشهر وأراقوا دم حبيب رسول الله ولي من أولياء الله تعالى، سيد الأئمة، سيد البشر بعد النبي صلى الله عليه وآله، أراقوا دمه الشريف في مسجد من مساجد الله سبحانه، وفي عبادة من عبادة الله سبحانه وهي الصلاة. وهذه الأمة هذا يكون لها ما تستحق، هذا إن شاء الله تعالى، هذا في الآخرة كما، ثم هذا ينتقم منها هذا الولي الأعظم عجل الله فرجه الشريف مما فعلت بآل الرسول وبالرسول بنفسه. أرجو الله سبحانه أن يجعل عبادتنا مقبولة ويعودنا على طاعة الله تعالى ويشرفنا بالتوفيق لهذه العبادة وسائر العبادات. اللهم إنا نعود إليك من بعد إلى قربك يا إلهي، ونطلب منك أن تقربنا إليك، هذا بحق محمد وآل محمد بالصيام وبغير الصيام إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.